راه ال pauvre اللي كيجيو عندنا هنا، وكل ما كانوش هاد العشوائية هادي راه ال pauvre غياكل التراب، يمكن له غادي ياكلوا بعضياتهم. راه شنو تقول الحكومة المغربية على هذا؟ والحكومة خاصها تفيق، الحكومة مالها ما عارفاش هادشي، الحكومة ديال كتهضر بالانجليزية وهي مدرق على هادشي. وانت بغيت الشي الحكومة المغربية راه مخير فيهم، ما كاينش القف ويمشي يتقدى، راه الو كتجي حتى لعندو، وانت هذا غادي هذا الو غيجي حتى لعند هاد المراة ولا هادي، وانت واش الوزير غيمشي يسقف ويتقدى؟ بيني وبينك دابا جاوبني على هاد السؤال انت. الطريق كلشي كيجي، راه المزاليط راه عايشين مع بعضياتنا، واش حنا راه مونسينهم؟ والله تا هادشي المزاليط مونسين دوك اللي لاباس عليهم باش ما ينوضش عندهم الصداع، حنا مونسينهم دايرين فينا ما بغاو، دعيناهم الله ياخذ فيهم الحق، كزروا لينا والله تا كزروا بنادم. وانت دابا كتجي المرا كتقول لك الحوت خانز، وراه المرسى راه فيها طبيب، وانت راه واخا تدعي الحوت اللي هنا راه ما عندك ما تصوري.